خلينا نشوف الشباب شنو يختارون. يلا. حتى نحسم الموضوع. و شنو ايش راح نختار؟ يخوف فوقه. دي لا بالهواء. انت عندك اختيارين. اي. لو الديسكفري لو هاي. لا هاي يعني اذيه هاي. انت بعد بكيفك اختار واحدة من الاثنين، لو اثنينهن. اثنين. انت شو يعجبك؟ شباب وين نروح؟ طبعا احنا انتظرنا على الصيانة وهيك شيء، عبالنا يقولون على باكر مثلا او ياجلون. ماكو مفر، اين المفر؟ تعال منا. منا لا منا. منا تعال. بس لازم ندب الساعة وين؟ اي عادي عادي. وين شباب؟ هناك هاي شلون الامانات. يلا. انا شو اقترح؟ اي اقترح نسويها جولتين. جولتين؟ روح انت اول شيء. ها؟ ساعة خليها هنا. okay؟ يا الله. من اول ايش سويت؟ هي متعة الالعاب انه تعيط. لا والله لازم تعيط حتى لا ما تخوف. ما راح اغمض، ما يصير تغمض، ابد ما يصير تغمض، تموت. يا ناس يا عالم. طيب بس لا يا بعد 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 لا بعد. هاي ايش مقبلات هاي؟ انت قول لي متى راح تبلش؟ اعطيني خبر. هاي نزله، هي بالنزله. هاي نزله. لا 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 لا. يصير واحد يبقى شوي؟ يرتاح؟